الذكاء الاصطناعي شايف ان اكبر تهديد للمنتخب المصري في كأس العالم 2026 مش نيوزيلندا ولا بلجيكا ولا حتى ايران، لكن شيء موجود داخل المنتخب نفسه. لكن المفاجأة ان نفس الخوارزميات ترى ايضا ان دي ممكن تكون واحدة من افضل فرص الفراعنة منذ عقود. كيف يكون الامران صحيحان في نفس الوقت؟ وكيف يمكن لمنتخب يحمل تاريخا صعبا في كأس العالم أن يحمل في الوقت نفسه فرصة تاريخية؟ وهل ما نراه نحن المشجعين هو نفس ما تراه البيانات؟ وهل قصة مصر في المونديال ده تبدأ من المجموعة ولا تبدأ من شيء أعمق بكتير؟ لأن ملايين المصريين شايفين نفس الصورة: محمد صلاح، عمر مرموش، حسام حسن، أحلام التأهل. لكن الخوارزميات شايفة شيء مختلف، شايفة أنماط، احتمالات، ونقاط قوة لا يتحدث عنها أحد، ونقاط ضعف ممكن تغير كل شيء. لكن السؤال اللي ممكن يحدد مستقبل الفراعنة بالكامل هو: هل نحن أمام منتخب سيكتب التاريخ أم أمام منتخب سيكرر التاريخ؟ متابعينا الأوفياء، تحياتي، أهلا بكم في قناة سوبر اي اي ترندز وحلقة جديدة من سلسلة اي اي سبورتس. انا دكتور مجدي سعيد، دكتوراه الذكاء الاصطناعي والجامعات الذكيه. ومع انطلاق صافره كاس العالم 2026 هنبدا واحده من اكبر سلاسل اي اي سبورتس على القناه، رحله هنحلل فيها المنتخبات العربيه المشاركه في المونديال بعيون مختلفه، عيون البيانات والخوارزميات والذكاء الاصطناعي. هنبدا النهارده مع منتخب مصر، ثم ننتقل الى المنتخب السعودي، العراقي، الجزائري، المغربي، الأردني، التونسي، ثم القطري. لكن رحلتنا لن تتوقف عند المنتخبات العربية فقط، لأن بعد ذلك سنضع بعضا من أخطر وأقوى منتخبات العالم تحت ميكروسكوب الذكاء الاصطناعي، وسنكتشف هل يرى الذكاء الاصطناعي نفس المرشحين الذين يراهم الجمهور؟ ومن هو المنتخب الذي تمنحه البيانات فرصة أكبر مما يتوقع الجميع؟ ومن هو العملاق الذي قد يخفي خلف اسمه نقاط ضعف خطيرة؟ وهل يمكن أن تفاجئنا الخوارزميات بمرشح لا يتصدر عناوين الصحف؟ وسنكشف ما لا يراه المحللون في أكبر منتخبات العالم. رحلة طويلة، لكنها ممكن تغير الطريقة التي ننظر بها إلى كأس العالم بالكامل. وفي كل حلقة هنسأل سؤال واحد: ماذا يرى الذكاء الاصطناعي عندما ينظر إلى هذا المنتخب؟ وهل يرى فرصة لا يراها الجمهور أم خطرا لا يتحدث عنه أحد؟ لو مهتم تعرف أكتر، لايك، سبسكرايب، شير، وفعل زر الجرس. ويلا بينا نفتح ملف الفراعنة تحت مجهر الذكاء الاصطناعي ونكتشف ما الذي تراه البيانات ولا يراه معظم المشجعين. متابعينا الأوفياء، النهاردة مش هنسأل هل مصر هتكسب، لأن محدش يعرف المستقبل، لكن هنسأل سؤال أكثر إثارة: ماذا ترى الخوارزميات عندما تنظر إلى المنتخب المصري؟ كيف ترى المجموعة؟ كيف ترى اللاعبين؟ كيف ترى المدرب؟ كيف ترى فرص التأهل؟ وكيف ترى أكبر خطر ممكن يهدد حلم ملايين المصريين؟ وكيف ترى أكبر خطر ممكن يهدد حلم ملايين المصريين؟ لكن قبل ما نتكلم عن المستقبل، فيه شبح قديم لا يزال يرافق الفراعنة حتى اليوم، شبح اسمه تاريخ كأس العالم، اللعنة التي تطارد الفراعنة. عندما يسمع المشجع كلمة كأس العالم ماذا يتذكر؟ هل يتذكر الأهداف؟ أم يتذكر الفرص الضائعة؟ أم يتذكر الحلم؟ أم يتذكر الانتظار؟ الحقيقة إن الشعب المصري يمتلك واحد من أعظم التواريخ القارية في كرة القدم، لكن عندما ننتقل إلى كأس العالم تتغير القصة بالكامل. ليه؟ كيف يمكن لمنتخب سيطر على أفريقيا لسنوات طويلة أن يعاني عالميا؟ هل المشكلة في اللاعبين؟ أم في سوء المنافسة؟ أم في مستوى المنافسة؟ أم في التوقيت؟ لكن الخوارزميات ترى شيئا آخر، لا ترى الإحباط ولا ترى الذكريات، ولكن ترى الأنماط، وشايفة أن مصر غالبا ما كانت تصل إلى المونديال وهي تحاول اللحاق بالمنتخبات الكبرى وليس منافستها مباشرة. لكن هل ما زال هذا صحيحا؟ هل منتخب 2026 يشبه منتخب 1990؟ وهل يشبه منتخب 2018؟ أم أننا أمام نسخة مختلفة تماما؟ لكن إذا كانت النسخة الحالية مختلفة، فما الذي يجعلها مختلفة فعلا؟ ماذا يرى الذكاء الاصطناعي في منتخب مصر؟ المشجع يرى أسماء، لكن الخوارزميات ترى منظومة. المشجع
يرى محمد صلاح، لكن الأنظمة ترى تأثير يمتد على كامل شكل الفريق. المشجع يرى عمر مرموش، لكن الخوارزميات ترى لاعبا قادرا على تغيير الإيقاع بالكامل. المشجع يرى الحارس، أما البيانات فترى ردود فعل وزوايا تغطية ومعدلات إنقاذ ومئات التفاصيل الأخرى. وهنا تظهر أول مفاجأة: الذكاء الاصطناعي لا يقيس النجومية بل يقيس التأثير. فهل أفضل لاعب دائما هو أكثر لاعب تأثيرا؟ مش بالضرورة. وهل وجود نجم عالمي يضمن النجاح؟ برضه لا، لأن الخوارزميات ترى أن البطولات القصيرة تحسم غالبا بجودة المنظومة أكثر من جودة الاسم. وهنا تبدأ القصة الحقيقية: هل يمتلك منتخب مصر منظومة قادرة على الصمود أمام ضغط كأس العالم؟ وهل يستطيع الفريق الاستفادة من نجومه دون أن يصبح بالكامل معتمدا عليهم؟ وإذا كانت المنظومة هي العامل الحاسم، فماذا ترى الخوارزميات عندما تنظر إلى الرجل الذي يقود هذه المنظومة؟ حسام حسن كما تراه الخوارزميات. عندما يذكر اسم حسام حسن ماذا يتبادر إلى ذهنك؟ الهداف التاريخي؟ القائد؟ المقاتل؟ أم المدرب الذي يحمل شخصية استثنائية؟ البشر عادة يرون الكاريزما، يرون الحماس، يرون الشخصية القوية، لكن الخوارزميات لا ترى أي من ذلك. الخوارزميات ترى النتائج، ترى الأنماط، وترى ما يحدث داخل الملعب بعد صافرة البداية. وهنا تظهر مفارقة مثيرة: حسام حسن ممكن يكون من أكثر المدربين الذين يصعب تحليلهم بالأرقام فقط. ليه؟ لأن جزء كبير من تأثيره نفسي، وجزء كبير من تأثيره يتعلق بالعقلية، لكن حتى هذا التأثير يترك آثارا يمكن قياسها. هل الفريق يقاتل حتى الدقيقة الأخيرة؟ هل يحافظ على التنظيم؟ هل يتراجع عند الضغط؟ هل يستعيد الكرة بسرعة؟ هل يستطيع العودة بعد التأخير؟ كل هذه مؤشرات تراقبها الخوارزميات. وهنا تظهر أول نقطة إيجابية: منتخب مصر الحالي يبدو أكثر شراسة ذهنيا من بعض النسخ السابقة، لكن المشكلة تظهر في مكان آخر: البطولات الكبرى لا تحسم بالحماس وحده بل بالتفاصيل. وهنا يصبح السؤال: هل يستطيع المنتخب المصري الحفاظ على نفس التركيز طوال البطولة؟ أم أن مباراة واحدة ممكن تغير كل شيء؟ لكن إذا كان المدرب عنصر مهم فإن الخصوم لا يقلون أهمية. فماذا ترى الخوارزميات عندما تنظر إلى مجموعة مصر؟ المجموعة التي يراها الجمهور والمجموعة التي يراها الذكاء الاصطناعي. الجمهور ينظر إلى المجموعة السبعة ويرى شيئا واضحا: بلجيكا، إيران، نيوزيلندا. ثم يبدأ تصنيف المعتاد: هذه مباراة صعبة، وهذه مباراة سهلة، وهذه مباراة متوسطة. لكن الخوارزميات بترى الصورة بطريقة مختلفة، لأنها لا تسأل من الأقوى بل تسأل أين توجد نقاط الحسم. نبدأ ببلجيكا. معظم الجماهير ترى أن هذه أصعب مباراة، والبيانات موافقة على كده. لكن المفاجأة أن المباراة الأصعب ليست دائما الأخطر. ليه؟ لأن الخسارة المتوقعة يمكن تعويضها، أما السقوط في مباراة يجب الفوز بها فممكن يكون قاتل. وهنا تظهر نيوزيلندا. على الورق الكثيرون يعتبرون أسهل مباراة المجموعة، على الورق الكثيرون يعتبرونها أسهل مباريات المجموعة. لكن ماذا لو دخل المنتخب المباراة تحت ضغط الفوز الإجباري؟ ماذا لو تحولت المباراة الأسهل إلى أكثر مباراة توترا؟ ثم نصل إلى إيران، وهنا تبدأ الحسابات المعقدة: منتخب منظم، منضبط، ويجيد اللعب تحت الضغط. وهنا ترى الخوارزميات شيئا مثيرا: قد لا تكون مباراة بلجيكا هي المباراة التي تحدد مصير مصر، وقد لا تكون مباراة نيوزيلندا، بل قد تكون مواجهة إيران هي لحظة الحقيقة. لكن إذا كانت كل مباراة تحمل هذا القدر من التعقيد، أين تكمن فرصة الفراعنة الحقيقية؟ كثير من المشجعين يعتقدون أن فرصة التأهل تبدأ من الأداء الفردي: هدف من صلاح، مراوغة من مرموش، تصدي من الشناوي. لكن الذكاء الاصطناعي يرى شيئا مختلفا: يرى أن التأهل غالبا لا يبدأ من أفضل لحظة لكن من أقل لحظة خطأ. كم مرة شفنا منتخب قوي يخرج بسبب هفوة واحدة؟ وكم مرة غيرت كرة ثابتة تاريخ بطولة كاملة؟ وكم مرة صنعت دقيقة واحدة فارق بين البطل والمودع؟
الخوارزميات شايفة إن قوة مصر لا تكمن فقط في النجوم، بل في القدرة على البقاء داخل المباراة، في عدم الانهيار، في الحفاظ على التوازن، وفي استغلال الفرص القليلة. وهنا تظهر نقطة شديدة الأهمية: المنتخبات المتوسطة لا تحتاج دائما إلى السيطرة، بل تحتاج إلى الكفاءة. لكن ماذا لو كانت المشكلة الحقيقية ليست في المنافسين أصلا؟ ماذا لو كان الخطر الأكبر يأتي من مكان آخر؟ الخطر الذي لا يتحدث عنه أحد. خلونا نسأل سؤال مختلف: ما أكبر خطر على منتخب مصر؟ هل هو بلجيكا؟ هل هو إيران؟ ولا هو ضغط الجماهير؟ لكن المفاجأة إن الذكاء الاصطناعي يضع عاملا آخر في المقدمة: الإرهاق، وليس الإرهاق البدني فقط بل الذهني أيضا. لأن كأس العالم ليس مجرد مباريات، إنه حدث عالمي ضخم، ضغوط إعلامية، توقعات جماهيرية، متابعة مستمرة، سفر، تدريبات، حسابات، كل ده يتراكم. وهنا تظهر مشكلة خطيرة: كلما ارتفعت التوقعات ارتفع الضغط، وكلما ارتفع الضغط زادت احتمالية الأخطاء. لكن هنا خطأ آخر، خطر أكثر هدوءا وأكثر خبثا: الاعتماد الزائد على الأسماء. إيه يحصل لو تم إيقاف صلاح؟ إيه يحصل إذا لم يظهر مرموش بأفضل مستوياته؟ إيه يحصل إذا احتاج المنتخب إلى بطل جديد؟ وهنا تبدأ البطولة الكبرى في كشف شخصيات غير متوقعة. لكن إذا تجاوزت مصر كل هذه التحديات، فكيف يمكن أن يبدو مستقبلها داخل البطولة؟ فكيف يمكن أن يبدو مستقبلها؟ 3 طرق قد يسلكها الفراعنة نحو التاريخ. النهاردة لو سألت أي مشجع مصري ماذا تتوقع من المنتخب، ستحصل على عشرات الإجابات المختلفة. لكن الخوارزميات لا تعمل بالتوقعات بل بالسيناريوهات، ولذلك دعونا ننظر إلى 3 طرق مختلفة ممكن تسلكها رحلة الفراعنة في كأس العالم 2026. السيناريو الأول: طريق الحلم. تخيل هذا المشهد: مصر تخرج بنتيجة إيجابية أمام بلجيكا، ثم تحقق الفوز أمام نيوزيلندا، وفجأة تتحول مباراة إيران إلى مباراة تاريخية، مباراة على بطاقة التأهل. هنا يتغير كل شيء، الثقة ترتفع، الضغط ينتقل إلى المنافسين، والمنتخب يبدأ في الإيمان بنفسه. لكن السؤال: كم مرة بدأت القصص التاريخية بهذه الطريقة؟ وكم مرة احتاج التاريخ فقط إلى لحظة واحدة ليبدأ؟ السيناريو الثاني: الطريق الواقعي. خسارة أمام بلجيكا، فوز أمام نيوزيلندا، ثم مواجهة مصيرية أمام إيران. وهنا تصبح البطولة كلها مختصرة في 90 دقيقة. 90 دقيقة فقط قد تفتح الباب لجيل كامل أو تغلقه. وممكن تكون دي هي الصورة الأقرب لما تراه النماذج التحليلية. لكن حتى هذا السيناريو يطرح سؤال آخر: هل المنتخب المصري يجيد اللعب عندما تصبح كل الضغوط مركزة في مباراة واحدة؟ السيناريو الثالث: الطريق القاسي. بداية سلبية، ضغط إعلامي، توتر جماهيري، أخطاء صغيرة، ثم تبدأ الحسابات المعقدة، وهنا يصبح الخروج أقرب من الحلم. لكن المفارقة إن أغلب البطولات لا تحسم بسبب أفضل ما يفعله الفريق، بل بسبب أسوأ لحظاته. وهنا تظهر القيمة الحقيقية للمنظومة. لكن بعد كل هذه السيناريوهات، وبعد كل هذه البيانات، وبعد كل هذه الحسابات، يبقى سؤال واحد فقط: ما الذي يعنيه كسر اللعنة أصلا؟ طول الحلقة دي كنا بنتكلم عن منتخب مصر، عن صلاح، وعن مرموش، وعن حسام حسن، وعن بلجيكا وإيران ونيوزيلندا. لكن الحقيقة إن القصة لم تكن عنهم فقط، القصة كانت عن شيء أكبر، عن العلاقة بين التاريخ والمستقبل. كم مرة أقنعنا التاريخ أن الشيء ده مستحيل، ويجي جيل جديد ويثبت العكس. كم مرة ظن الناس إن بعض الأبواب لن تفتح أبدا. وهل اللعنات الرياضية حقيقية فعلا؟ ولا هي مجرد قصص تتكرر حتى نصدقها؟ الخوارزميات عندما تنظر إلى منتخب مصر لا ترى لعنة، ولا ترى حظا، ولا ترى مشاعر، هي ترى احتمالات، وترى فرص، وترى مخاطر. لكن الإنسان يرى شيء آخر، يرى الأمل، يرى الحلم،
يرى الرغبة في كتابة قصة جديدة. وربما هنا تكمن أجمل مفارقة في الرياضة كلها، إن البيانات تستطيع أن تخبرنا بما هو محتمل، لكنها لا تستطيع أن تخبرنا بما هو ملهم. الذكاء الاصطناعي يستطيع أن يحلل الماضي ويحاكي المستقبل، لكن لا أحد يستطيع أن يتنبأ بلحظة يقرر فيها فريق أن يغير تاريخه. ولهذا فإن السؤال الحقيقي لم يعد هل ستتأهل مصر؟ السؤال الحقيقي أصبح هل هذا هو الجيل الذي سيجعل أحفاد الفراعنة يتوقفون عن الحديث عن اللعنة ويبدأون الحديث عن الإنجاز؟ لأن التاريخ لا يغيره الكمبيوتر ولا الخوارزمية ولا المحلل. التاريخ يغيره من ينزل إلى الملعب ويقرر أن يكتبه بنفسه. ودلوقتي جاء دوركم. لو كنت مكان حسام حسن، ما أول قرار ستتخذه قبل أول مباراة في كأس العالم؟ وهل تعتقد أن الفراعنة سيكسرون لعنة المونديال أخيرا؟ اكتب في التعليقات نتأهل أو نخرج من المجموعات. خلونا نرجع للحلقة بعد نهاية دور المجموعات ونشوف مين كانت قراءته الأقرب للحقيقة. لو مهتم تعرف أكتر، لايك سبسكرايب شير وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. وما تنسوش رحلة الفراعنة في كأس العالم ليست سوى بداية القصة، لأن الذكاء الاصطناعي لا يحلل منتخب مصر فقط. خلال الأيام القادمة سنضع كل المنتخبات العربية تحت ميكروسكوب الذكاء الاصطناعي، وسنكتشف ما الذي تراه الخوارزميات في المنتخب السعودي. هل يملك الأخضر سرا لا تراه الجماهير؟ وهل يملك الأخضر القدرة على صناعة مفاجأة جديدة أمام عمالقة العالم؟ وهل ترى البيانات ما لا يراه الجمهور؟ وهل يمتلك المنتخب السعودي فرصة حقيقية لتجاوز التوقعات؟ كل هذا في الحلقة القادمة من AI Sports. لو مهتم تعرف أكتر، لايك سبسكرايب شير وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. كل روابط الحلقة مستنياكم في أول تعليق أو في البايو. ويلا بينا نشوف الحلقات الكاملة على يوتيوب. وخليك سابق، خليك AI.